بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوان الكرام، بعد الغياب ديالي مدة تقريبا حوالي سنتين عن الساحة الطنجاوية في السياسة، وبغيت ننزل الفيديو ديالي من طنجاوة عامة وخاصة مقاطعة سواني. بغيت نحكي لكم واحد النقطة نشارككم معايا فيها باش تعرفوا الناس اللي كيسيروا مقاطعة سواني، كيف تم الانتخاب وكيفاش كتم طريقة انتخاب المكتب والكولاسة والناس اللي درتو فيهم الثقة، الناس اللي صوتات عليهم الساكنة ودرتو فيهم الثقة، شنو كيكولسوا مور الظهر ديالكم والمحبة اللي كيبغيوكم الربح فيها باش كيدخلوا لك الميدان هذاك. النقطة الأولى بغيت نعتذر من الإخوان اللي كنوضعوا فيا الثقة باش كنت في المجلس وقدمت الاستقالة ديالي من نائب الرئيس. نعطيكم النقطة الأولى شنو هو السبب ديال الاستقالة ديالي، والنقطة الثانية هي التركيبة ديال النائب اللي تم التعويض ديالو، الانتخاب ديالو نفس المكان اللي كنت كنشتغل فيه أنا. ونعطيكم كولاسة، وهادشي اللي نقول لكم راه عندي بالوثائق، بالفيديوهات، بالاوديوات، بكلشي ديالو. انا غادي نقول لكم هذا، انا غادي نحكي لكم هذا الشيء هذا، وكنتمنى من السلطة المحلية تاخذ هذا الشيء بعين الاعتبار، ما تنعسش وتغمض عينها بحال واحد فيديو، بحال واحد المقال كنت نزلته شحال هادي على اللي كان ماشي انا نزلته، نزلوه عدد الصحافة على الرخص المزورة اللي كنقدم بها الشكاية ديال العمدة. وكنت قلت لهم كاين نائب رئيس في مقاطعه سواني سابقا كيزور هادشي هذا، ولكن السلطة غمضت عينها وما فتحت شي تحقيق. ولهذا كنطلب السيد الوالي هاد الكلام اللي غادي نقول انا كنطلب منه يفتح تحقيق، هاد الاسماء اللي غنقول لكم يفتح معاهم تحقيق. وإلا شي واحد كيكذب هادشي اللي كنقول لك، رانا عندي audio، عندي فيديو، واحد مقطع فيديو حوالي 12 دقيقة، وعندي الاوديوات ديال جوج المستشارين، ثلاثة المستشارين، واحد نائب الرئيس وجوج المستشارين كيحكيو لي الطريقة اللي تم التعويض ديالي بالنائب اللي طلع حاليا. النقطة الاولى، انا ملي قدمت الاستقالة ديالي، بعد كنت كنطلع ديال اسبانيا عند ولادي، كنبقى تما 3 شهور وداكشي. الرئيس قال لي خصك تمارس المهام ديالك، ما تفوتش 3 شهور ماشي هذاك الشيء. المهم جاو عندي ثلاثة ديال الناس، رئيس المقاطعة السابق، وجا عندي النائب ديالو حتى هو سابقا وحاليا دابا كاين باقي نائب دابا، وجا عندي واحد المستشار سابقا وحاليا دابا كاين في حزب الاستقلال. قالوا لي تقدم الاستقالة ديالك وغادي نعطيوك 50000 درهم. تينا تقدم غير قدم. المهم بقيت معاهم، عندي فيديو التفاوض اللي كيكذبوا عليا فيه، وقالوا لي بان السلطة قالت لك حياد وعمل وعمل وعمل. عندي فيديو موثق فيه 12 دقيقة، قالوا لي نعطيوك 50000 درهم ديالها غير نعطيوها لك غندبروها عليك، وعطاوني 30000 درهم وبقات 20000 درهم عطوها لي شي، ما عنديش شي مشكل، فهمتي؟ لان هما الخونة كيبقاو ديما خونه. حتى انا كنتحمل المسؤولية ديالي في هادشي اللي كنقول. قدمت الاستقالة ديالي بان 50000 درهم عطاها عبد اللطيف الهاني. عبد اللطيف الهاني كلف واحد رئيس مقاطعه سابقا وحاليا مستشار في المجلس، وكلف واحد النائب الرئيس هو حاليا نائب وباقي نائب كان سابقا، هما اللي تكلفوا بان تعطيوني ديك الفلوس، هما اللي ضمنوا، عطاوني 3 مليون بقات 2 مليون، وكلفهم بان غادي يشريو له الاعضاء باش يطلع نائب الرئيس. صدق ديك السي بيصاره تقلبوا عليه الاخوان ديالو، الحزب ديالو ما تمش موافقة عليه. النائب اللي طلع دابا حاليا نائب الرئيس عوض بيصاره ب 4 مليون ونص. راه عندي الدليل بانه هو كيقول لي بان عطاه 4 مليون ونص، بانه قال له انا عطيت النادي 4 مليون ونص باش تنازلت. عندي بان النائب اللي طلع دابا حاليا عطى 100000 درهم، 10 مليون عطاها ديك الرئيس المقاطعة سابقا والنائب الرئيس حاليا، عطاهم باش يتكلفوا يشريو الاعضاء. الكارثة العظمى هو كاين رئيس مقاطعه سابقا خدا 5000 درهم باش يصوت على انوار كامل. هذه كارثة، رئيس مقاطعه باع الصوت ديالو باع المواطن ديالو 5000 درهم. كاين جوج رؤساء المقاطعة سابقين لا واحد اللي خدا 5000 درهم، ولكن واحد هو اللي تم شراء الذمة ديال الاعضاء. كاين نائب رئيس حاليا في مكتب المجلس ديال المقاطعة السواني تا هو خدا 5000 درهم. ومن حزب الاصالة ومعاصره. وعندي تسجيل ديال الصديق ديالو من نفس الحزب ديالو كيعترف لي، كيقول لي بان انا خديت 10000 درهم واخده 5000 درهم. وعندي سيده من حزب الاتحاد الاشتراكي خدات 15000 درهم. وعندي معطيات السيد من التقدم الاشتراكي، جوج الناس ديال التقدم الاشتراكي خداو 5000 5000. عندي واحد جوج الاعضاء ديال الحركه، ولكن هذيك غفلوهم مساكن، قالوا لهم تا تهموا، قالوا السيد بان حنا نعطيوهم 5000 درهم، ولكن هما عملوها بالجيم ديالهم ما عطاوهمش. هذيك الناس ما خداتش الفلوس، ديك الناس ديال الحركة الشعبية. عندي المهم عندي الاسماء الاعضاء اللي خداو 5000 درهم بزاف، خداه مصيبة كارثة. رئيس مقاطعه ياخذ 5000 درهم باش يصوت، كان رئيس مقاطعه وكان نائب العمدة باع راسو 5000 درهم. حاليا الاعضاء انا كنقول لك تقريبا 9 الاعضاء اللي تشراو ب 5000 درهم، وكاين اللي مليون ونص، كاين اللي مليون de francs. وهادشي عندي بالاسماء ديالهم، بال vidéos ديالهم، بال audios ديالهم، كلشي ديالهم. كنتمنى من السلطة تفتح تحقيق، وكنتمنى من الصحافة اللي هي نزيهة في مدينة طنجه اتصل بيا عبر الفيسبوك ديالي ونعطيها ال audios ونعطيها الفيديو. واللي بغاو هاد الناس يكذبوا، انا كنتمنى الصحافة نوض تنشر هادشي هذا ونعطيكم معطيات. وانا كنتحمل المسؤولية ديالي في هذا الكلام اللي كنقول كامل، كنتحمل المسؤولية ديالي في الاستقالة اللي عملت، وكنتحمل المسؤولية ديالي في التركيبة ديال المجلس اللي النائب اللي طلع دابا خداو له 10 مليون. واخا دابا هو غينكر، انا كنقول لك دا حكى لي هو بيدو، وحكاها لي واحد المستشار، وحكاها لي واحد النائب الرئيس حاليا. هادشي عندي الكلام اللي كان كيقولوا لي كلشي عندي مسجل، يعني انا مستعد للمحاسبة. الا كنقولوا الناس ما كاينش، انا مستعد للمحاسبة. ولهذا كنتمنى من السلطة، كنتمنى من الامن، كنتمنى الناس اللي عندها العلاقة بهذا الموضوع هذا كامل يفتحوا التحقيق. وكنشكر الاخوان الجميع.